Hello hello، اليوم معنا ضيف، منيش وحدنا، نستنيوها شوي. Hello. كيفاش على ال تفرجت فيها انت فيديو؟ تفرجت فيها الفيديو، ايه. Donc situation implicite، كيفاش تنجم تمشيها؟ هي انك مثال CAQ مازال ما حضرش وتمشي تعدي version papier، خاطر انت اذا كان permis، يعني on s'en fout من ال CAQ، باش تقعد في كندا وباش تكون légal في كندا لازمك ال permis والا résidence ولا اللي هو. اي، mais في كيبيك ما تنجمش تقدم على ال permis الا ما تجيك ال CAQ. اللهم تقدم عليه version papier. Ah bon. انت ما تفرجتش في الفيديو؟ Non، تفرجت، mais اللي فهمته انه لا، انت دخلت في ال statut implicite خاطر ال permis مازال ما خاطر صبيت ال permis ومازلت تستنى، ما جاكش معناتها ما رجعولكش، معناها فات ال permis نتاعك expiré ودخلت انت وقتها في ال période implicite. هذاك اللي فهمته. لا، انا صبيت ال demande نتاعي قبل ما يعني انا مثال le 31 ال permis نتاعي يوفى، انا le 31 مشيت صبيته version papier. وقتها عرفت معناتها situation implicite وكل شيء، على خاطر انا جيت باش نصبو version en ligne. باش نصبو en ligne لازم يكون عندي CAQ، mais vu que ما عنديش CAQ، شفت كيفاش نجم نصبو باش نقعد باقي légal في كندا؟ الحل الوحيد كان اني نصبو version papier. Donc مشيت صبيتو version papier وما غير ما بعثت ال CAQ نتاعي. و même si المراة اللي غاديكا وقتها نتاع aide aux étudiants قالت لي ساره اوه باش يرفزوك، باش يرفزوك. قلت لها قال لي كان يرفزوني انا هكا ولا هكا، يعني باش نولي illégale، فهمت؟ عاد خلي يرفزوني خير من اللي نكون illégale، فهمت؟ Moi عندي اكثر وقت اني باش نقعد في كندا وكل، خاطر ça y est permis نتاعي وفي. Donc صبيت ال version papier، و version papier تقعد اكثر من version en ligne par rapport، يعني ال procédure تطويل، délai d'attente. كي صبيت، dès que جاني CAQ بعثت formulaire oui وكها. فهمتك، معناها انا شوف، انا مازال لي 3 mois، راهو انا ال permis d'études يوفى le 31 مارس 2023، معناها مازال في يدي 3 mois، عرفت؟ Donc مازال الوقت. Mais المرة فاتت انا كي حكيت معاك قلت لي حاول معناتها le plus vite possible، معناها صب ال permis les papiers بتاعك باش ما تدخلش في ال période implicite. Mais normalement انا باش ندخل فيها de toute façon، خاطر ال permis توا ال renouvellement تاخذ presque 5 mois توا ولات. اي، اما انت باش تولي situation implicite لازمك تكون صابه ال demande نتاعك. Voilà، c'est ça. يعني ان شاء الله اول ما ترجع لي تجيني ال CAQ directement نصب. اي، و la preuve، اني مرة واحد قال لي c'est quoi la preuve اللي انت situation implicite؟ La preuve هي ال reçu اللي انت بعثت ال document تاعك، والا اللي انت اذا كان صبيت en ligne عندك ال demande نتاعك مصبيه en ligne. اذا كان ما صبيتش en ligne، la preuve نتاع البوسته. البوسته. اذا كان من هنا حطيك شي 3 شهور اخرين ال CAQ مازال ما جاكش pour X ou Y raison، كيما انا قعد لي عام كامل presque ال CAQ ولا قعد لي برشا. انا بالحق انا مصدومه، ال CAQ normalement 20 jours ouvrables، انا توا فات ال 20 jours ouvrables ما رجعوليش. Mais normalement خاطر période des fêtes، tout ça، على ذاك معناها خديت وقت. En plus j'ai fait une faute، معناها بالحق في ال CAQ نتاعي كي جيت نصب فيها فما question au lieu de oui حطيت non، donc حطيت lettre explicative معناها علاش انه انا عملت faute و tout ça. Mais normalement les papiers كاملين حطيتهم، حطيت preuve financière. اذا نعطيك information زيادة اخرى peut-être va être utile ليك، انت في بالك اللي حتى كان عطيوك refus le CAQ مازلت انت légale في كندا؟ اي، خاطر ال permis نتاعي مازال ما وفاش. اه، حياتك. اي، voilà. الوحيدة اللي تولي ما عادش légale اللي هو يبدا يعطيوك refus. يعني ريت حتى par exemple انت permis نتاعك توا لاباس عليه وكل، permis d'études نتاعك admettons صبيت توا، صبيت على permis travail، permis travail fermé، اذا كان عطيوك refus le permis travail fermé، ال statut نتاعك القديم يتيح. يتيح. طيب، تولي ماكش légale. Oui. Donc انت juste ان شاء الله، يعني ان شاء الله يجيك ال CAQ قبل ال date limite. كان ما جاك ال CAQ قبل ال date limite، تمشي تصبوا version papier. كيفاش باش تصبوا version papier؟ تقول لي ساره شنو هي الاوراق، شنو هي الدرا شنو؟ اعمل تقول عليك صبتو en ligne. En ligne. كل اللي هما طلبوهم عليك انت خرجهم papier. فهمت؟ وفما ظهر لي تنجم تعمل paiement. فهمت؟ تعمل paiement en ligne يظهر لي ولا حكاية هكا، نسيت exactement كيفاش تعمل paiement en ligne وتبعث billet. Version papier، oui. صحيح، déjà تكتب version papier وتخرج. ما فماش formulaire web على ال CAQ، non؟ معناها لازم تستنى، ما عندك حتى حل، فماش solution. اه، حتى تكلمهم ليه وال CAQ ظهر لي ديما يتصب version papier. En ligne ال CAQ، oui، en ligne. نذكر روحي خاطر انا بعثتهم papier. Papier، oui، اي فما papier، mais انا عملت en ligne، صبيتها en ligne. OK، donc اي. اذا تجي refus على ال CAQ تنجم directement تعاود تصب مرة اخرى، معناها شنو هو علاش ال refus، يعطيوك ال raison، معناها refus. عندك ديما حق علاش ال refus. Voilà، donc تحط تعاود تصب مرة اخرى. انا ان شاء الله اذا لا قدر الله جات refus، راهي على ال faute اللي انا عملتها، معناها راهو ما خذاوش en considération la lettre اللي انا كتبتها explicative واللي قلت لهم اللي انا عملت faute. انا حكيت معاهم، كلمتهم، قالوا لي اعمل lettre وحط les papiers اللي nécessaires على ال situation تاعك. حطيت لهم. بعثتها كيفاش ال lettre؟ مع les papiers، حطيتها في معناتها pièce jointe في ال dossier en ligne. المهم ديما عندك un numéro de suivi، ديما عندك حاجة qui prouve اللي انت بعثت. اي، موجوده، هي في ال dossier كامل، حطيت لهم ال dossier كامل فيه les papiers الكل، حطيت les preuves اللي راجلي يخدم، اللي انا ما نخدم temps partiel، نقرا، حطيت ال relevé de notes نتاعي، حطيت فما période انا وقفتها نتاع قرايه حكيت لك عليها، روحت لتونس كل شيء، حطيت explication علاش، بنتي مريضه في تونس وكل شيء، donc روحت وخذيت l'accord نتاع l'école، ال collège نقرا فيهم، معناها ما خديتش، معناها ما وقفتش قرايتي معناتها من راسي وحدي، ففسرت لهم هذاك. مفيد انت تكون honnête، وهما اهم حاجة عندهم انك انت جيت باش تقرا، donc ديما تحط في مخك اللي انت باش تقرا، فهمت؟ اللي انت باش تقدم في حياتك، خاطر ما عندهم ما حاجتهمش بعباد اللي باش يجيو يقعدوا يضيعوا الوقت. تمشي تقعد تجيب في الصغار، تاخذ في النفقة نتاع الصغار. Oui. تقدم، مش باش يعبيو كندا، باش يعبيوها يعني بعباد. لا لا، هم شايفين انا عندي عام في كندا ما عنديش صغار ومانيش ناويه. اي، donc انت اعطيك juste تقدم في حياتك، هما يعني بالقرايه بالخدمه، هما حاجتهم بعباد باش تخدم. حتى les notes نتاعي الحمد لله des notes باهيين، معناها مش معناتها حتى يشوفوا ال relevé de notes نتاعي يشوفوا بالحق معناها نتاع étudiante تقرا، معناها مش قاعدة تضيع في الوقت، عرفت؟ مش 60% نتاع réussite وكهو، non. المهم اللي انت t'as pas privilégié خدمتك على قرايتك. Oui. اهم حاجة t'as pas privilégié les sorties ولا اللي هو على خاطر انا نعرف طفل اللي هو عنده passeport français، même pas passeport تونسي وكل، وال CAQ نتاعو il a été refusé ظهر لي 3 fois، عاودوا 3 مرات، وفي الاخر قعد ورجع يقرا واموره مريقله وكل شيء. اي. فهمت؟ Donc حتى كان refus ما يقلقش، تعاود تصب، فهمت؟ ديما فما solution. انت عملت قلت لي pas mal de fois معناها renouvellement de permis معناها d'études نتاعك، شنو هو les papiers اللي تحطهم؟ هما نفس هما نفس. ال diplôme. Diplôme، compte bloqué، املاك الدار. انا bon، بابا هو حاط اللي هو garant عليا، يعني هو يقرر. يعني حتى في ال renouvellement تحط املاك الدار وهذاك من الكل اللي حطيتهم من الاول، وال compte bloqué شنو هو؟ نفس الورقة القديمة هذيك اللي حطيتها تعاود؟ إيه، لازم ال date جديده، لازم ديما date جديده، لازم ال date ما عندهاش اقل من 3 شهور. ظهر لي les documents نتاعك الكل les dates نتاعهم ما لازمش اقل من 3 شهور. OK، ويطلبوا ال médical هذاك اللي عملناه في تونس؟ ساعات يطلبوا، ساعات لا، mais الاكثرية ما عادش يطلبوا. ما عادش يطلبوا. ال médical تقعد 5 سنين ظهر لي. و les empreintes؟ عام ولا 5 سنين؟ Les empreintes 10 ans، mais ال médical normalement عام. ما نعرفش exactement. انت كي عملت le renouvellement ما حطيتش ال médical؟ انا عمري ما عملت médical. كان في عمري ما طلبوا عليا. مع كان في تونس، معناها كي جيت باش تجي من تونس la première fois، حتى في تونس ما عملتوش بالحق؟ اه، très bien، خاطر l'examen médical باش تطلع لك الفيزا لازم l'examen médical. عملت médical مرة بركة وقتها تبع ال résidence كها. بل ما كانوش يطلبوا médical، راني انا من اه، voilà، c'est pour ça، هذاك علاش. Par contre عندي طفل presque قديت انا وياه نفس ال période، عملنا renouvellement. هو طلبوا عليه médical، انا لا. معناها كي انا وقتها عندي قعدت 4 سنين في كندا ما روحتش. فهمتك، يطلبوا عليك، معناها هما يبعثوا لك يقول لك هات ال médical. صحيح. ما يروفزلكش directement refus على خاطر ماكش حاط ال médical، non. médical déjà يطلبها عليك، هو يقول لك اعطيه لي. مش هو يقول لك اعمل médical، اي d'accord. خاطر انا ال médical نتاعي déjà وفى من العام نتاعو. حتى les empreintes، هو يبعث لك demande باش انك تعمل les empreintes. تعملهم، اه OK. donc هذاك زيد نحط معناتها lettre explicative فيها ال lien avec le pays وهذوكم الكل اللي عملناهم قبل الكل. راهو عمرهم ما يروفزوا هكاك. يعني par exemple انا قالوا لي نتاع مثال، انا اخر مرة كي قدمت ال résidence عندي formulaire apparemment ما عمرتوش بالقدا، وساعات نعمر هكاك، راني انا ساعات ما نعدلش كي نعمر. يا اخي قالوا لي OK، عاود عمل لنا ال formulaire. يجيك message هكايا ويقول لك OK، نحبك تعاود تعمل ال formulaire هذا وتعاود تحطه لنا. عاود، apparemment ما عجبهمش، عاودته مرة اخرى. انا نحس يعطيو chance برشا للعباد اللي يعيشوا هوني في كندا، معناها حتى كان يغلطوا ولا حاجه. بالحق presque للناس الكل، tout dépend على شنيا الحكايه. خاطر ترى معناها العباد اللي يجيو من تونس ترى برشا معناها refus، معناها je suis pas convaincu اللي انت tu vas quitter le Canada، معناها عرفت، عندهم paragraphe يحطوها معناها للناس. خاطر العباد ils répondent pas aux critères. هو قال لك OK، انت تصب لي permis de travail كيما توا permis d'études، لازمك كي باش تصب لي permis d'études لازمك تعمل لي lettre de motivation ولا lettre explicative ولا lettre d'information. انت كي تدخل، ريت قبيلة انا كليكيت هكايا، فما ديما نقطة استفهام، تكليكي عليها يقول لك شنو هي ال lettre تكون فيها، والا تدخل حتى تعمل recherche على الانترنت وتقول شنو هي ال lettre اللي فيها. اخر مرة عملت lettre للطفل، فهمت، même si انا ال lettre نتاعي ما كانتش هكاكا جملة واحده. عملت lettre، شفت شنو اللي هما لازم يطلبوا لي انت tu vas quitter le Canada وكل شيء. donc انا طلبوا عليا حط اسمك، حط شنو باش تقرا، علاش باش تقرا الحكاية هذيك اللي انت باش تحب باش تخرج من كندا، اللي انت تكتبهم الحكايات هذوكم الكل. كهو كيما تقول عليك مثل ما نعرفش انا، تقول عليك باش tu valides ton programme، انت pour valider ton programme لازمك tu valides toutes les trucs، toutes les cours. كي تفاليدي toutes les cours وقتها OK، ton programme est validé. اذا كان ما فاليدتش واحد بركه، يقول لك OK، من المال يعني اخرج. انا في بالي ال renouvellement juste باش نحط معناها ال situation تاعي هوني في كندا، les papiers نتاعي، ال permis نتاعي، خدمتي، قرايتي، les relevés de notes، هذوما الكل. معناها فماش باش نحط لهم lien avec ال pays، معناها وانا déjà هوني في كندا، عرفت؟ lien مع avec ال pays d'origine، معناتها نحط لهم lettre انه انا معناها je vais quitter le Canada après معناتها القراية نتاعي، tout ça. هذاك عملناه كي جينا باش نجيو من تونس، mais توا ما نعرفش معناها. اذا كانوا هما طلبوها عليك تعاود تحط. هما ما يطلبوش، هما هذوما les lettres هذوما normalement ما يطلبوهمش، انت تحطهم من الاول. يطلبوا يقول لك اعطينا lettre de motivation. يطلبوا يقول لك اذا كان تحب ساعات. اه OK، اي. obligatoire، mais انت حط في مخك اللي كل شيء. راهي obligatoire، oui c'est ça، هذا اللي عرفته منهم انا. كان قال لك راهي مش obligatoire عرفها obligatoire. خاطر ماذا بيك يعني plus de renseignements plus، فهمت؟ ايه من باهي، كي انا نكمل القراية ونقدم على ال post-diplôme، هاني معناتها j'ai décidé de rester au Canada، معناها شنو هو؟ Décidé d'avoir une expérience canadienne. Une expérience canadienne، oui، et ça c'est ça. Donc شنو هو لازمها lettre explicative زاد هذه؟ لا لا، انت t'as pas décidé de rester au Canada. T'as décidé d'avoir une expérience canadienne. Expérience canadienne. Oui. هذا حق من حقوقك. OK، en tant qu'étudiant معناها يقرا في كندا، donc عنده الحق، حق من حقوقه انه ياخذ expérience canadienne. قول عليك انت مشيت خدمت في restaurant، ماكش باش تستملكوا، mais عندك الحق تذوق الماكله. اي oui، OK، très bien. بعد اذا كان انت ترى روحك tu réponds à des critères نتاع انك تقول OK، نحب نولي نعيش في البلاد هذيك، نحب نيميغري للبلاد هذيك، وقتها OK. Mais هو كي حتى في ال lettre de motivation ما قالكش OK لازم، خاطر فما ساعات كي تعمل immigration، تعمل demande d'immigration في des provinces معينين، ساعات فما ورقة تصحح عليها اللي انت باش تقعد في ال province هذيك. اه oui c'est ça. Lettre de motivation، l'intention، انت عندك في مخك تقول عليك انت par exemple، ريت نحنا كي نمشيو نقضيو، انت l'intention باش تمشي تشري باجيت، في الاخر تشري كل شيء الا الباجيت. كيف ال baguette، oui، c'est ça. نفس الحكايه. Oui. انت عندك حاجة qui t'empêche باش انك تشري حاجة اخرى؟ ما عندكش. عندك حاجة qui t'empêche باش انك ما تقعدش؟ ما عندكش. ما صححت حتى contrat، ما صححت حتى ورقه، يعني مش contrat. اي، هذاك انا زاد déjà نخمم، هذاك شنو قاعدة نخمم، معناها اذا حتى نمشي نيو برانسويك وما تعجبنيش، معناها نجم نرجع par exemple الكيبيك. Tout dépend انت وكيفاش عملت l'immigration تاعك. L'immigration، oui. خديت منك برشا معلومات، des informations بالحق ما كنتش نعرفهم. انا ما كنتش نعرف انه انا ما نعرفش نخدم هوني في كيبيك، نجم نصب على province اخرى. معناتها ما كنتش نعرف ال méthode، معناها كيفاش معناتها ال plateforme اللي باش ندخل ونعبي عليه ونعرف est-ce que انا admissible ولا مش admissible. Donc هذوما الكل des informations بالحق، merci beaucoup. انا حتى اي حاجة ننصحك ما تسمعش juste حتى كلامي انا، يعني ما تسمعش كلام حتى حد tant que ما عندكش preuve من l'immigration. ريتني انا توا كيفاش، علاش قلت لك زاده خلينا نحلوا live وندخل معاك على ال site، خاطر ال site ديما يتبدل ولازمك تقرا شنية مكتوب على ال site. ال site هو c'est برشا des lois يتبدلوا معناها chaque jour. صحيح. يعني عبد باش يقول لك انا l'expérience نتاعي، تنجم تكون هو زهرت معاه، mais ça veut pas dire اللي هو صحيح. هذاك. ادخل واقرا، ادخل وشوف، ادخل حتى كي عبد يقول لك OK راني هكا وهكا وهكا، راهو عندك الحق ولا ما عندكش الحق، قول له OK يعطيني preuve. كي تبدا preuve محطوطة من ال site نتاع ال gouvernement، OK هذيك preuve تسمعها. و bien sûr الحاجات صار اللي تتصور تجي عليهم refus، معناها في ال renouvellement تاع ال permis ولا حاجه، معناها شنو معناتها اللي نجم يخليهم يروفزوا dossier معناها تاع واحد مش juste ما جازالو 2 3 mois؟ انا تعرف مازال ال prolongation الكل هذايا، القاوقه هذه الكل على 3 mois de stage. انا قرايتي نكملها 28 février، donc مازال لي juste 3 mois de stage هكا هاو. لازمك passeport ك يبدا valide. Oui. اهم حاجه. وانت مادامك تقرا وجوك احلى جو، juste اكتب lettre de motivation وكهو. انا مرة صبيت فيزا، جاتني فيزا. ما يركزوش برشا على الفلوس، على ال preuve financière. يركزوا على الفلوس شويه، ما انت عندك فلوس ما عندكش مشكله. ما عندكش مشكله. يعني شوية فلوس، شوية خدمه، شوية attestation. مره فيزا جاتني للدار، جاتني فيزا وافيه عندها نهارين. هما بعثوا لك فيزا وافيه؟ فيزا وفيت مع passeport نتاعي، mais le temps اللي هي خلطت لي للدار لا ما. Oui، هي وافيه déjà، هاي voilà، شفت. جاتني من بعد، قلت هاي ما عادش ما عينيش باش نصب على فيزا اخرى. انا صارت لي الفازا في تونس، كي جيت ال passeport نتاعي كان يوفى جونفي 2020 2022، وانا الفيزا عطاوها لي في juillet، donc عطاوني ال permis على ال validité نتاع ال passeport هكا هو. يعني حتى كان تعطيهم passeport نتاع مازال فيه شهر، يعطيوك فيزا بشهر، معناها هما ما فماش. حتى بنهار. Voilà، لا الحمد لله، انا les passeports الكل تبدلوا توا، c'est bon كلهم. الفيزا نتاعي 2026 عطاوها لي dernièrement. اسمع، فيديو باش توفى هنايا. Oui. نعم، زينك يا سرورة، عايشة اختي الغالية، merci beaucoup. كيف هو حاجة ولا أي حاجة ولا حاجة، نعملوا فيديو أخرى. Bisous.